الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وألف صلاة وسلام على النبي المجتبى المصطفى وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء إلى يوم الحق والهدى. أما بعد، فقال ربنا جل وعلا: فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم إلى. وقال الحبيب المصطفى عليه السلام: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. والله يا قدس لن يصلوا إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا، وأصدع بأمري ولا أخاف ملامة، وأبشري يا قدس وقري منه عيونا. رئيس الحفلة والمنصفون الكرام وإخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد أتاحت لي هذه المناسبة السارة الحارة أن أطلعكم على ما أحمل في وجداني ومشاعري عن قضية فلسطين، وأقنعكم على أنها وراثة المسلمين. أيها المستمعون الكرام، لا يزال التاريخ يحفظ في صفحاته عدة غزوات وحروب كانت نتائجها حاسمة في تغيير مجراها، ومنها معركة حطين، حين قام ابن هذه الأمة بثورات كارثة وهجمات متواصلة حتى انهزم الصليبيون هزيمة قل نظيرها في التاريخ، فكأنما أعلن صلاح الدين الأيوبي أن الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، مجموع الكفر قد اجتمعت لتهزمنا لن تهزمنا، فإنها قضيتنا نفديها بالغالي والنفيس، ولا نبالي بالنبيل والرئيس، لأن دماء المسلمين سالت في التأسيس. وأزمجر قائلا بأننا لن نتركها ليهودي خسيس، فإن للقدس مكانة عظيمة في نفوس المسلمين، وأهمية مناطقة السماء في قلوبهم، لأنها أفضل قبلة كانت لنا، ولها رسول الله ليلا قد سرى، وصلى بجمع الأنبياء إمامنا، ودعا إليها أن نشد رحالنا، فكما النبي نبينا كذا القدس قدسنا ولا لغيرنا، فإنها سر من الأسرار ومظهر الأنوار، وهو ما يحتاج إليه الأبرار، وإنها أنارت الأرض وسهلها ووعرها وعامرها وغامرها وصغيرها وكبيرها. صفي الله آدم عليه السلام وضع أساسها، وخليل الله إبراهيم عليه السلام هاجر إليها، ونبي الله سليمان عليه السلام أعاد بناءها. وقصة النملة الشهيرة المذكورة في القرآن في واد من أوديتها. ويقتل روح الله عيسى عليه السلام الدجال الأعور أمامها. فهؤلاء أنبياء الله نؤمن بهم ولا نفرق بين أحد منهم، فظهرت الحجة في حقنا أن القدس لنا لا لغيرنا. عباد الله، ربوا أبناءكم على حب فلسطين، وقولوا لهم بأنهم هم الآن من سيحررها، وهم من سيعيد القدس عاصمة عربية أصيلة أصلية. فبهؤلاء تبنى الأمة وتحيا الهمة وتزول الغمة، ويكون القدس لنا وهذه تتمة. وأخيرا أقول: فلتخبروا جيش اليهود أننا سنبعث من جديد حتى نسوء وجوهكم، ونحقق النصر الأكيد بعقيدة لا تنحني وعزيمة لا تنثني. سيهزم كل أولاء اللئام، وهذه البقاع عليهم حرام، لأن
القدس لنا لا لغيرنا، وعليك يا قدس منا السلام، وعليك يا قدس منا السلام، وما علينا إلا البلاغ.